السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير ان شاء الله. نبداو الفيديو ديالنا بصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير ان شاء الله. كي دايرين البنات مع شي خلعه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الله يرحم موتانا، الله يشفي المرضى المسلمين اجمعين يا ربي. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وان شاء الله تكون هذه هي اخر الاحزان ان شاء الله. الله يصبرنا جميعا يا رب. المهم البنات، جيت رجعت معكم بواحد الفيديو، فيديو جديد ان شاء الله على القناة، بالنسبة للافكار ديال المدرسة ان شاء الله. بالنسبة ل goûter ديال الوليدات، غنحضر معكم ان شاء الله هاد الميني بسبوسات، كيجيو يعني زوينين وكتزينوا يعني كما بغيتو. يعني تقدروا توجدوهم هكا وتخليهم يعني في الثلاجه، من بعد ملي كتبغيو تعطيو الوليدات كتزينوا بشي حاجه. المهم اهم حاجة ملي كنوجدوهم، ملي كنسقيوهم وصافي، كنديرهم في شي boîte ان شاء الله، وعاد نستعملوهم ان شاء الله، لا الكبار ولا الصغار. المهم les lunch box يعني كيجيو يعني عمليين. المهم هنايا البنات كما كتشوفوا، غندهن هاد المولات كاملين قبل ما نبدا في التحضير ديال الميني بسبوسه. كتعرفوا بان السميده رقيقه، يعني السميده بصفة عامة يعني كتشرب، ضروري اننا يعني نسبقوا هذه العملية بحال هكا. ضروري انني كما كتشوفوا كنهز هكا هاد الشيء بحال هكا وكنبدا ندهن بالزبده كاملين هاد المولات. كما كتشوفوا غندهنهم كاملين، عاد غنرشهم بشوية ديال السميده رقيقه اللي غنستعمل نيت في البسبوسه ديالي. عاد ان شاء الله ندوز معكم بالنسبة لل sirop. غنوجد ال sirop هو الاول كما كتشوفوا، يا اما تكون البسبوسه يعني سخونة وال sirop كيكون بارد، او العكس. انا كنوجدو هكا يعني كعمليه ثانيه، يعني ملي كندهن هاد المولات بحال هكا كما كتشوفوا هانتوما، انا دهنتهم كاملين. ملي غندهنهم كاملين غنبدا ندوز ديك السميده رقيقه على هذا الشكل. عاد ندوز معكم ان شاء الله باش نوجدوا ال sirop، باش كنحطو يعني كيبرد، وندوز كنوجد يعني في البسبوسه ديالي، سواء يعني كانت ميني بسبوسه اولا بسبوسه يعني صغيره. ضروري ما نديروا هاد العملية بحال هكا. ولا كنتو ديروا العكس، غتخليو ال sirop حتى الاخير عاد تصوبوه، وتخليو البسبوسه ملي كتخرجوها حتى تبرد، عاد توجدوا ال sirop ديالكم كيكون سخون باش كيتشرب وما كتجيناش معجنه. صافي البنات كما كتشوفوا، صافي غنستمر بنفس الطريقة بحال هكا حتى نكمل جميع هكا القوالب ديالي. هكا كما كتشوفوا كيكونوا مدهونين ومرشوشين يعني بالسميده رقيقه. صافي غندوز معكم ان شاء الله دابا نوجد معكم ال sirop ديالي. خديت كاس ديال السنيده مع كاس ديال الماء، وديك واحد الحامضه بحال هكا قشور ديالها خديتو حتى هوايا. تقدروا ديروا حتى الليمون الا ما عندكمش يعني الحامض، تقدروا ديروا غير الليمون. صافي هنايا البنات غنرفع كلشي فوق النار ونخلي ال sirop ديالي كما كتشوفوا غنخليه 10 دقائق، عاد نحيدو ان شاء الله باش ندوز معكم ان شاء الله نوجدوا البسبوسات ديالنا. المهم كما كتشوفوا غنخليه يغلى دابا 10 دقائق كما قلت لكم، وغندوز معكم ان شاء الله دابا باش نوجدوا البسبوسات ديالنا. صافي هنايا البنات حكيت واحد حامضه بحال هكا، يعني كتواتى المذاق ديال الحامض مع هاد البسبوسات بحال هكا. صافي غناخذ جوج بيضات كما كتشوفوا على هاد الشكل، وغناخذ رشه ديال الملح مع ال vanille والحلاوه. يعني كما كنقول لكم دائما كتبقى اختياريه، يا تاخذوا كاس يعني عامر اولا نص كاس ولا كاس لاروب على حسب يعني كيفاش كتبغيو. انا خديت هكا كاس لاروب كما كتشوفوا، غنخويه وصافي غنطرب يعني غير بهاد ال fouet بحال هكا، يعني عادي حتى كندخل ديك السنيده مزيان، يعني ضروري حتى كتذوب ديك السنيده. صافي وعاد كنزيدو يعني المقادير الاخرى اللي غيكون ان شاء الله يعني كاس ديال الزيت، يعني بنفس الطريقة باش كنوجدو يعني الكيك ديالنا. صافي ملي كنخلط مزيان على هذا الشكل كما كتشوفوا، غنزيد دابا الزيت تدريجيا كيف العاده. يعني ملي كندخلو هكا تدريجيا يعني كيجي القوام ديال الكيك ديالنا اولا البسبوسه ديالنا كيجي هكا هشيش، ما كنديروش دفعه واحده. صافي. كنخلط مزيان حتى كتدخل هذيك الزيت مزيان عاوتاني في الخليط ديالنا على هذا الشكل حتى كنسجموا العناصر كاملين. صافي عاد غنزيد كاس ديال الحليب. هاد العناصر ديال البيض والحليب دائما كما كنقول لكم يعني كيكونوا بحرارة الغرفة اولا ديال المطبخ. صافي غنخلط مزيان وغنجيب يعني السميده ديالي وجوج sachets ديال الخميره الكيماوية او ديال الحلوة. هنايا كنغربلو اول حاجة كنغربلو كما قلت لكم كنغربلو السميده ضروري وكنحطوها هكا يعني جانبا. صافي غندير واحد الدفعة الاولى. صافي غندير يعني الخميره كما كتشوفوا غنخلط، وعاد غندير الدفعة الثانية اولا الكاس الثاني. صافي يعني بنفس الطريقة يعني كما كنديروا les cakes ديالنا كنخدموا يعني عادي. صافي هنايا البنات زدت الدفعة الثانية. صافي غنخلط مزيان حتى كنحصل على واحد القوام يعني كيكون هكا خفيف ما كيكونش ثقيل، حيت دغيا يعني السميده ديالنا يعني دغيا كتشرب. صافي غنخلط مزيان حتى كتنسجم ديك الخميره مع السميده ديالنا. صافي هنايا زدت واحد جوج معالق ديال السميده بان ليا القوام يعني خفيف. صافي غنخلط مزيان. هانتوما كما كتشوفوا القوام ديالنا كيفاش كيجي يعني خفيف، يعني كنخويوه يعني جاري. صافي هانتوما هذا هو القوام ديال البسبوسه ديالنا. صافي دابا غنجيب القوالب اللي دهنتهم يعني من قبل. صافي نبدا نهز هكا كندير جوج معالق هكا كبارين. صافي كنضرب بهم بحال هكا ضريبة باش كيتقاد داك الخليط يعني راه بسهولة، يعني حيت يعني الخليط راه خفيف يعني راه دغيا كيتقادوا. صافي غنستمر يعني بنفس الطريقة حتى نساليهم كاملين ونرجع معكم ان شاء الله باش ندخلوهم ان شاء الله للفران. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا صافي سالينا الميني بسبوسات ديالنا كيجيو على هذا الشكل بحال هكا. صافي غنديرهم ندخلهم للفران ونتلاقاو ان شاء الله. هنايا البنات ها هو الشكل ديال الحريشات ديالنا اولا ميني بسبوسات ملي كيطيبوا يعني كيجيو على هذا الشكل بحال هكا، يعني محد هما يعني باقيين سخونين. كنخوي عليهم داك ال sirop اللي وجدت معكم. هانتوما كما كتشوفوا كيعطيهم واحد اللمعان يعني رائع، هما يعني باقيين سخان وال sirop يعني بارد، كيجيو على هذا الشكل بحال هكا يعني كيتشربوا مزيان وكيجيو ما شاء الله هشاش. هنا البنات هذا هو الشكل النهائي. وبالنسبة دغيا كيديمولاو يعني راه ملي كنسقيوهم يعني راه دغيا كيديمولاو. هنايا هذه كتقول لكم ديروا like للفيديو، ما تنساوش ال like البنات. وكنتمنى ان شاء الله هاد الميني بسبوسات ينالوا الاعجاب ديالكم. والى عجبكم الفيديو ما تنسونيش ب les likes والاشتراك في القناة، وشكرا لكم دائما على حسن التتبع والمشاهدة.